الا كان عندهم، حيت لي كوبيراتيف نورمالمون تاهم ديكلاي في السي ان اس اس، عندهم دي سالاريي في السي ان اس اس، وبحالهم بحال الشركات. يعني الا كان عندهم دي سالاريي كانوا ديجا ديكلاري في فيفري، غادي يستافدوا بلا نفس كيما الشركات، عندهم زعما نفس لي زافونتاج بحال الشركات. Pour les échéances par chèque, est-ce que les banques n'ont pas encore temporisé les paiements? Il faut زعما هذاك سي واحد الحق اللي تعطى. الا ما مشيتيش طلبتيه وسنيتي معاهم ان اكور ديال الغوبور ديال ليشيونس، ما البنكه ما غاديش توقف من عندها. خصك تمشي عندها ودير معها ان اكور بان هي ان غوبور، وتسني معاها داك لاكت دو غوبور. كوم سا عاد لا بنك ما تقطعلكش داك لي زيشيونس اللي كاينين. السؤال واش تي في مونسويال ولا تريمستريال سيل تو بلي؟ بحال لا تي في ما وقع فيها حتى شي شونجمون بالنسبه للدوله، بالنسبه للادمينستراسيون فيسكال، المدير الاداره ديال الجبايات. بالنسبه لها التي في نتايا اصحاب الشركات، نتايا بحرا واسطه كتاخذ من عند الكليان ديالك وكتعطي للفورنيسور ديالك كيجمع، انت غير انديه وكتديكلاري وكتخلص. يعني داك التبيع اصلا ماشي ديالك. دونك الا كانت عندك ليشيونس مونسيال ولا تريمستريال، كل حاجه غادي تبقى في بلاصتها. عندك ديال المونسيال ديال مارس، ديال فيفري خصك تخلصها في مارس، خصك تخلصها في مارس. ديال مارس خصك تخلصها في فبراير، تخلصها في فيفري. تريمستريال وسي، دونك عندك ديال تريمستر واحد، شهر واحد وجوج وثلاثه كتخلصوا نهايه شهر ابريل، غادي يبقى واحد جوج ثلاثه غادي تخلصهم في نهايه شهر ابريل. يعني داك لو روبور ديال ليشيونس ما وقعش بالنسبه للتيفيا، وما وقعش بالنسبه للضريبه على الدخل ديال لي سالاري لامبو سور لو ريفوني، اللي بالنسبه للاداره ديال الجبايات كتعتبر الشركات بحال واسطه، كتاخذ من عند لي سالاري لامبو ديالهم الضريبه على الدخل وكتعطيها للدوله، والتيفيا كتاخذها من عند الكليان ديالك وكتعطيها للدوله. يعني ما بالنسبه ليها خديتيها خصك ترجعها، ماشي اصلا ديالك، انت راه جوست واسطه خصك تخلصها في وقتها اللازم. دونك لامبو سور لي سوسيتي هو الوحيد كما قلت، هو الوحيد اللي دار فيه لو غوبور ديال ليشيونس. خويا بالنسبه لاصحاب الرميد واش باقي عندهم غدا في الديكلاراسيون؟ مازال عندهم غدا، حيت قالوا البايمون ابارتير دو البارح. دونك يمكن لكم توجور تصيفطوا، كيبقى دائما تصيفط داك النيميرو ديال لاكارت ديال الرميد ديالك، داك الرقم 12 وباش تستافدوا من التعويضات. هل أنا كمشغل يجب أن أصرح كل شهر بنفس الأجراء الذين صرحت بهم في شهر فبراير؟ لا، مثلا لا ديكلاراسيون ديالك خصها تكون مطابقه للحقيقه. هادشي اللي نقول لك. يعني كان عندك مثلا 10 الناس في شهر فبراير، وشهر مارس تخليتي على جوج لي غرض ما تسالات لك لاكتيفيتي اكسيتيرا، وقفتي ولا هما بغاو يمشيو بحالهم، مشاو جوج الناس بحالهم. يعني في شهر ثلاثة غادي تقيد ديكلاري غير 8 ديال الناس. ماتنون داك 8 ديال الناس اللي بقاو معاك في شهر ثلاثة شحال خدموا؟ واش خدموا 26 يوم، واش خدموا 10 ايام، واش خدموا 15 يوم؟ انت غادي ديكلاريهم على حساب شحال من عدد الايام اللي خدموا. وداك العدد الايام اللي ما خدموهاش كتقول في هذاك كوفيد 19، كتقول هاد العدد الايام اللي ما خدموهاش راه نتيجه على الجائحه ديال كورونا. هذا ما كان. Salam Khoya Youssef, pour les abonnements téléphoniques, internet, électricité, d'un report des échéances février, mars, avril. اللي فهمت بان
يعني كيكون لو روبور ديال ليداك مثلا. حنا عندنا في الدار البيضاء ليداك اللي ديال لي زيشيونس ديال لو ليليكتريسيتي، بان خرج قرار بان ما يتحسبش عليهم زيادات نتيجه عن التاخير في الاداء. هاد الشيء كنهضر على الماء والضوء حيت كيدخلوا في الاساسيات ديال الحياه اليوميه ديال الناس. التليفون وانترنت ما كنظنش بانه داخل ومحسوب في الاساسيات اليوميه ديال المعيشيه. دونك كنقول واقيلا الا ما خلصتيش التليفون وانترنت راه غادي يقطعوا عليك. ما كاين حتى شي نص كيقول بان راه ما يقطعوش ولا ما غادي يزيدوش شي زياده. باغ كونطخ تليفون باغ كونطخ الماء والضوء كيتسماو من لي زيليمون الاساسيين ديال الحياه اليوميه، والناس اللي ما قدروش يخلصوهم قالوا يمكن لهم يغوبورتيو ما يخلصوهاش في هذا الوقت بدون زيادات. المشغل صرح بي في فبراير، ولكن خدمت حتى ل 17 مارس وتم توقيفي عن العمل وامتنع المشغل عن التصريح حتى لا أستفيد. لك الله يا أختي ولك الله يا أخي. خصو يصرح بك إلا كان خدمتي حتى ل 17 مارس وقفتي عن العمل. نتيجة زعما واش يعني التوقف ديالك عن العمل ما كانش نتيجة الكوفيد، ما كانش نتيجة الكوفيد 19، كان نتيجة عن تفاهم معاك المال. دونك لهذا تم التوقيف ديالك، ماشي التوقيف ديالك ناتج عن الكوفيد. وإلا امتنع المشغل عن التصريح زعما سي ان اس اس ما عندها ما دير في هذه الحالة. شي انديمنيتي بوغ لي كوبيراتيف. ما كاينش دي سوبفونسيون ولا انديمنيتي ديريكت ديال لي كوبيراتيف، ولكن كما فهمنا كاين دي انديمنيتي بوغ لي سالاريي، الناس اللي خدامين في لي كوبيراتيف ومديكلارين في السي ان اس اس. الا كان شي اصحاب الكوبيراتيف يعني اعضاء التعاونيات وما مديكلارينش في السي ان اس اس لحد الساعه ما دار لهمش حتى شي انديمنيتي. واش يدخلوا في السيكتور انفورميل ما كنعتقدش لانهم في السيكتور فورميل هاد لي كوبيراتيف. انا خدام في واحد الفيرما شحال هادي وعندي باقي واخا. كشركة كيف يمكنني الاستفادة من الدعم؟ مع العلم أوقفت عملي كليا وشكرا. كما قلت في البريزونطاسيون ديالنا، في التدابير اللي خداتها الحكومه وخداوها الادارات زعما ديال السي ان اس اس، ما كانش شي تدبير فيه الدعم مباشر للشركات. ما كان حتى شي تدبير فيه الدعم مباشر بالنسبه للشركات اللي وقفات يكون عندها واحد الدعم مباشر ليها. لحد الساعه مازال ما خرج. يقدر من بعد داك حيت دار داك الصندوق الوطني ديال اللي تسيير جائحه 2019، يقدر من بعد يكون شي اعانات مباشره للناس، مثلا لي ريستورون لي ستو البارتي اصحاب المقاهي اصحاب المطاعم اصحاب السيكتور توريستيك كامل كلالاسا مزيان. السيكتور ديال الترونسبور حتى هو كلالاسا. دونك هذا الشيء كامل يقدر يكون من ذاك الصندوق اللي دارته الدوله واللي داروا الملك ديالنا باش يكون شي اعانات مباشره لهاد لي سيكتور اللي تضرروا مباشره. هذا ما كان. دونك دوزنا الاسئله كامله. شكرا لكم بزاف. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وعائلتكم وعائلاتكم بصحه وتهلاو في راسكم. بالنسبه اللي عنده السجل التجاري ماذا؟ كملش السؤال ديالو الصديق عبد الله.
بونس كنتمنى يكون هاد اللايف فاتكم واستفدتوا منه شيئا، ونعتذر عن التأخير في اللونسمون ديالو لأسباب تقنية كانت عندي. شكرا للجميع وإلى اللقاء إن شاء الله، مع السلامة.